من اكتر الموبايلات اللي نزلت الفترة اللي فاتت كان فيها تكنولوجيز جديدة او ابتكارات جديدة هو موبايل Honor View 20. والنهارده انا هكلمكم باختصار كده عن اهم التكنولوجيز او المزايا اللي ما شفناهاش في اي موبايل تاني قبل كده اللي موجوده في موبايل Honor View 20. بس قبل ما تتفرجوا على الفيديو ما تنسوش تتفرجوا على المراجعه الكامله بتاعتنا للHonor View 20 من حرف الاي اللي هيظهر لفوق. معاكم لميس الحسيني من فريق ريفيوزات. طبعا اول ميزه وتكنولوجي جديده ما شفناهاش في اي موبايل قبل كده وظهرت في موبايل Honor View 20 هي الكاميرا المدمجه في الشاشه. الكاميرا المدمجه في الشاشه دي اول موبايل نزل بيها هو موبايل Honor View 20. ده غير ان كاميرا الHonor View 20 الاماميه تعتبر اصغر كاميرا حاليا معموله مدمجه جوه الشاشه. ظهر الHonor View 20 مش بس شكله حلو قوي، لا ده هو معمول كمان بتكنولوجي اول مره نشوفها وهي التكنولوجي ارورا نانو تكتشر تكنولوجي. النانو تكتشر اللي هو زي ما انتم شايفين كده هو مخلي الموبايل يدينا حرف في على حسب اختلاف الاضاءه، وحرف الفي تحسوا مكانه بيتغير. انا اتمنى ان احنا نشوف بعد كده موبايلات كتير فيها التكنولوجي دي، لان صراحه شكل ظهر الموبايل حلو جدا. وطبعا ما ينفعش نتكلم على ظهر الموبايل من غير ما نيجي نتكلم بقى على الكاميرا. الHonor View 20 بيجي باول كاميرا 48 ميجا بكسل، الكاميرا اللي هي الخلفيه يعني هو الاساسيه. وغير كده كمان الموبايل بيجي باول كاميرا TOF 3D. كاميرا TOF 3D بتخليك ان انت يعني بتتعرف على المكان المحيط بيك وتقدر تحدد المساحه، وكمان بتقدر تستخدمها في اللعب وتقدر تعمل تراكنج للحركه بتاعت جسمك انت، سواء انت نطيت، حركت ايدك، حركت رجلك لقدام او لورا، ده كله بتقدر تتعرف عليه وبتقدر تستخدمه كمان في الالعاب زي لعبه السكينج او لعبه الدارتس اللي انت بترمي اسهم. طبعا التكنولوجي دي حلوه جدا وانا متوقعه ان هي كمان قدام هيبقى فيه ابلكيشنز اكتر فيها استخدامات اكتر ومميزه اكتر، وهي حتى الان مش متوفره غير في الHonor View 20. وبعيدا بقى عن التكنولوجيز الملحوظه او المزايا الملحوظه اللي احنا شايفينها طبعا كلنا في الفيو 20 سواء الظهر او الكاميرا الاماميه او الكاميرا الخلفيه، في بقى كمان مزايا وتكنولوجيز جديده موجوده بس من جوه بقى. والHonor View 20 في تريبل انتنا او انتنا ثلاثيه للواي فاي، بيلقط الواي فاي بثلاث انتنات مختلفين، فده طبعا بيساعدك لو ان انت بقى في مكان مثلا مكان عام مثلا في الجامعه الكلام ده كله، الانترنت دايما بيبقى بعيد او ضعيف عنك مثلا بعيد عن البيت يعني، فالموبايل هنا هو بيلقط الانترنت بشكل كويس جدا ما فيهوش اي مشاكل. ومن التكنولوجيز والمزايا الجديده جدا اللي انا اول مره اشوفها في اي موبايل هي خاصيه الوايرلس بروجكشن، والخاصيه دي موجوده في السوفت وير بتاع الHonor View 20. احنا شفنا حاجه شبهها قبل كده ان انت بتقدر توصل الموبايل نفسه بسلك معين توصله باي شاشه او اي تلفزيون، تلاقي الشاشه دي اتحولت ان هو بيعرض لك الموبايل نفسه بس على شكل ديسكتوب او اكنه كمبيوتر مثلا يساعدك ان انت تخلص عليه شغل بشكل مختلف. بس في الHonor View 20 انت كمان ممكن تعملها من غير اي سلك خالص. لو انت عندك شاشه سمارت تي في مثلا سهل جدا ان انت توصلها بالHonor View 20 بخاصيه الوايرلس بروجكشن، وهتلاقي ان الشاشه بتاعه الموبايل ظهرت لك على التلفزيون بس بشكل مختلف خالص اكنه ديسكتوب، تقدر تعمل عليه المهام بتاعتك بشكل مختلف خالص، وتقدر تستخدم الموبايل نفسه ساعتها ان هو زي تاتش باد تقدر تتحكم بيه في الشاشه بتاعتك. فصراحه دي ميزه دي عجبتني جدا. ده غير طبعا ان انت يعني غير ان انت عادي ممكن تعرض المحتويات الموبايل على الشاشه، دي خاصيه موجوده في اي موبايل، دي برده موجوده هنا هو في الHonor View 20. وبكده يكون خلص الفيديو بتاعنا النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتعملوا سبسكرايب للقناه بتاعتنا وتفعلوا زر الجرس. ولو بتفكروا تشتروا الHonor View 20 انا هسيب لكم لينكات شراء الموبايل تحت في اول تعليق. كان معاكم لميس الحسين. سلام.